كاين يجونا من يعودوا منا رايحين لفرنسا ولا رايحين لايطاليا، يجونا هنا نعطوهم الكاوكاو، نعطوهم الدنيا كامله، يروحوا يدوه، يقول لك هذه ما داها لواحد صاحبي في فرنسا، او معناها ذوقته شويه كاوكاو، قال لي جيب لي معناها كاوكاو معناها الفلاني تاع الواد. انا معك طواري حمزه من ولايه وادي سوف، معكم في محل بيت المكسرات. نخدموا المكسرات، عندنا الكاجو، عندنا اللوز، عندنا كلش نطيبوا فيها احنا، نحمصوا فيها وحدنا، نديروا تحميص ونبيعوا لل clients، نبيعوا لجماعه المحلات. من بكري مختصين بالمكسرات والعسل وزيت الزيتونه، ونخدموا الكرموس، نخدموا الحوايج هذه كل من بكري. يعني محل من جدي من 78 هذا عندنا هنا محل. يجيبوها من الخارج هذه مكسرات. كانت عندنا كالكاوكاو، الكاوكاو بغلافه هنا يتزرع هنا، نجيبوه هنا معناها. في الرابع يحبسوا له الماء، وتاع السات يحبسوا له في السته يحبسوا له الماء. 4 شهور كان تاع 4 شهور تلقاه زوز، وكان تاع سته تلقاه ثلاثه حبات. الخلطات للعرسان والجماعه الامراض المزمنه والاخر كنا نخدموا لهم، جماعه نقصان الدم، نقصان من الصحه، كان كل شيء حاجه نخدموها معناها. ونخدموا عندنا خلطات تاع تزيد الذاكره في الاطفال وتزيد النمو في الاطفال. هذه خلطه تاع الذاكره، تجي تمر وعسل وتجي حب اليقطين. اي جوني الناس من بلاصه بعاد، يجوني direct معناها، يكلمونا بالصفحه وكلش، نبعثوا لهم ولا يجونا ثم المحل هنايا. يجونا على معناها نقولوا خلطه تاع العرسان، يجونا خلطه معناها نقصان معناها في فقر الدم، كان نساء نقصان في الحليب ولا حاجه معناها تشرب في ولادها. هي طمينه تجي كما نقولوا احنا فيها الكاوكاو، فيها المكسرات، فيها اللوز، فيها العدس، فيها الحمص، معناها كلش معناها مخلطه يعني. مرحيه ولا؟ مرحيه، تجي مرحيه. كيما روينه. هاي روينه كما تقولوا، احنا نقولوها طمينه، بصح احنا نقولوها طمينه احنا. هذه دير تاع المكسرات دير 120 الف الكيلو، وتاع مش مكسرات دير 60 الف. نقولوا احنا عندنا واحد خطرات جاني عنده نقصان في القلب، نقصان شويه، عطيتهم الطمينه هذه، قال لي ربي يبارك الحمد لله، قال لي تنفست وقال لي ريحت. ذات مكسرات معناها كيما عندنا المكادانيا، عندنا اللوز البرازيلي، هذه احسن مكسرات في العالم. كاين يجونا من يعودوا منا رايحين لفرنسا ولا رايحين لايطاليا، يجونا هنا نعطوهم الكاوكاو، نعطوهم الدنيا كامله، يروحوا يدوه، يقول لك هذه ما داها لواحد صاحبي في فرنسا، او معناها ذوقته شويه كاوكاو، قال لي جيب لي معناها كاوكاو معناها الفلاني تاع الواد، ندي له الكاوكاو. جونا يقولوا لنا مليح. كيما حنا تو معناها عندنا في راس العام، معناها نقولوا حنا تقرب راس العام، يجوا معناها السياح والدنيا كامله، يهزوا معناها المكسرات، يهزوا انواع كلش، وكلهم يشكروا فينا والحمد لله ربي. يقول لك قبل دايرين في برنامج بيت المكسرات، وعندنا صفحه تاع بيت المكسرات، عندنا الواتساب، عندنا التوصيل. تقدر معناها تهبط معناها التطبيق من ال Play Store وتشوف معناها المكسرات، تشوف الاخرى و demander تم وتجيب لك تم تلحقك للدار. حتى ولو خارج؟ حتى ولا خارج واد سوف وحتى خارج الوطن. وعندنا دايرين في ال GPS، دايرين في ال GPS، معناها يبغي الواحد يجي يدخل ال GPS، يكتب بيت المكسرات، يلض عليه، يوصلوا الحانوت قد قد، يوصلوا لك باب الدار او المكتب، اللي باغي تبغى المكتب او باب الدار.